نجمه ومتوفره باكثر من لون، احمر، ازرق، ابيض، اصفر. رقم بغداد، ضمان 5 سنوات، صيانة مجانيه. باعوا لي جمالها، شوف الجمال بالسياره، تحكم كامل، رادارات، تبريد قطعتين، بانوراما، دخول ذكي. وهاي شوفوا الشاشة من الداخل. T 77، قسط 680، 600 الف دينار، العفو، ال 99 680. باوعوا لي داخل، باوع، شوف هاي اللمسة الرياضية الحلوه. باوعوا لي المقاعد، شوف التطريز، الايرباكات، السلامه. شوفني الباب، باوع الباب. خلينا نفتح السيارة من الخلف، ما مشوف لكم اياه من الخلف. شوي ارجع لي، شوف السيارة من الخلف. وهذا الصندوق ايضا، صندوق السيارة ايضا واسع جدا. شباب، اللي يريد يسجل على السيارة يجينا بعقوبة، قرب جراج البحيرة. المشمولين ديالى، بغداد والمحافظات القريبة. متوفرة بكل الالوان، رقم بغداد. حياكم الله.